السلام عليكم، أزول فلاون خوتي، partagez. توقف البطولة بسبب وش؟ ماذا يحدث في غزة؟ واستئناف البطولة، عودة البطولة 10 نوفمبر، ولكل المنافسات، القسم الأول، الثاني، الثالث، ما بين رابطة حتى الولائية. عودة البطولة لكن بدون جمهور. لا لا، زيدوا تيروا علينا. علاش بدون جمهور؟ لازم تقولونا الوقت تلعب البطولة بدون جمهور، كاين سبب فيها. نهار توفى إبوسين الله يرحمه، بصح دوكا كاين سبب؟ ما كاش حتى سبب. انا نقول لكم هو السبب كي توقفت البطولة بسبب غزة، عودة البطولة بدون جمهور. أنا هي الجماهير الجزائرية راهي تموت في غزة. هذا هو الحل تاعكم. وسلموا على دحمان.